قطار هدية للشعب المصري. من مجمل 7 قطارات تعاقدت عليهم وزارة النقل، 6 منهم مدفوعة الأجر مع شركة تالجو الأسبانية، حيث يعد قطار تالجو تجربة أوروبية على أرض مصرية نظرا لسرعته الفائقة وإمكانية تشغيله وعرباته المكيفة. وانضم لسكك حديد مصر، وانطلقت أول رحلاته من محطة مصر برمسيس متجها إلى الإسكندرية. بلغ التعاقد بين وزارة النقل وشركة تالجو الأسبانية على القطارات حوالي مبلغ 157 مليون يورو، شاملة الصيانة على مدة التعاقد وهي 8 سنوات. قطار التالجو كمان يعد نقلة هائلة في تاريخ قطارات السكك الحديدية في مصر، فهو يعد من أعظم وأجود أنواع القطارات في الدول الأوروبية نظرا لسرعته التشغيلية العالية. قطار التالجو يا صديقي بيتكون من جرار وعربة بوفيه و5 عربيات درجة أولى و8 عربيات درجة تانية. قطار التالجو ده كمان مصنوع من مادة جميلة جدا، وهي مادة الألمنيوم الخاصة بصناعة القطارات والمستخدمة حاليا في جميع قطارات أوروبا. المادة دي يا صديقي بتحمي القطار من الصدأ، وكمان بتوفر في الوقود. قطار التالجو يا صديقي كمان بيوفر كمية من الأمان والرفاهية للركاب غير طبيعية. يعني مثلا قطار التالجو عامل أماكن مخصوصة لذوي الاحتياجات الخاصة، عامل شاشات عرض في كل كرسي من كراسي عربيات الدرجة الأولى، عامل شاشات عرض مركزية في كل عربية من عربيات الدرجة التانية، كاميرات مراقبة، غرفة مراقبة وأمان كامل في كل عربيات القطار، أفراد أمن، شبكة واي فاي، كل مصادر الرفاهية متكونة جوه عربية قطار التالجو. وانت راكب قطار تالجو يا صديقي اللي سرعته بتوصل ل 160 كيلو متر في الساعة، انت مش بتحس بسرعته دي خالص، وده لأن القطار مزود بأنظمة هوائية لامتصاص الاهتزازات، كمان مزود بأنظمة حريق عالية الكفاءة، كمان القطر فيه مجموعة من الحمامات الفاخرة والمجهزة أيضا لاستقبال ذوي الاحتياجات الخاصة بطريقة عالية وكفاءة ممتازة جدا. كما أعلن الفريق مهندس كامل الوزير وزير النقل إنه سيتم إطلاق عدد من قطارات تالجو على خطوط الصعيد حتى الأقصر وأسوان. وزارة النقل كمان حددت أن قطار تالجو سينطلق يوميا من الإسكندرية متجها إلى القاهرة صباحا، ثم يعود من القاهرة إلى الإسكندرية ظهر كل يوم. وحددت أيضا وزارة النقل سعر تذكرة ركوب الدرجة الأولى من قطار تالجو 200 جنيه للفرد و150 جنيه لعربات الدرجة الثانية. كما أعلنت عن تخفيض 50% للركاب ذوي الهمم، وحددت سعر 70 جنيه غرامة لركوب قطار تالجو بدون تذاكر. ودي كانت معلومات بسيطة جدا عن قطار تالجو الأسباني وشركة تالجو الأسبانية التي تعاقدت معها وزارة النقل على ال7 قطارات المزمع أن تمتلكهم مصر من نوع هذا القطار. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب للقناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. أنا بشوي أفلامين عكس التيار.